أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله. مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير. اليوم حبيت نتقاسم معاكم روتين خفيف parce que اولادي اليوم ما يقراوش. اليوم is Saturday yeah، وهذا الفيديو سجلته نهار السبت وهذا وين حطيته. الغالب على بالكم حسنوا عاوني، شحال من واحد خلى لي تعليق جميلة ما راكيش تباني. I'm sorry، ولادي هاب راهم يقراو، راهم على les examens. ولدي واحد عنده السنة الخامسة شغل عليها ويطلع لل middle school. والله على بالكم راكم عارفين كل شيء ولا قرايه الدراري، surtout هنايا في الغربة باش تبين وجهك تبينها بقرايه ولادك. ان شاء الله ربي يعطيهم يجعلهم من الذرية الصالحة. واش درت لهم؟ درت لهم الفطير مع الصباح ربي، الفطير بصح تاع الفرينة، جاي يهبل جاي يهبل، جا شباب بزاف، جاي يذوب في الفم. المهم حبيت نشكر كامل اللي دخلوا عندي جداد ونقدر نقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم. و bien sûr جميلة خوتكم، اقعدوا معايا في هذا الروتين. رانا خاني ديتهم لل parc parce que راهم رايحين يتلاقاو مع اصحابهم، وراكم عارفين الغربة، الجري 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 الجري. ملي تنوضي وانتي تلبسي صوالحك، تلبسوا صوالحكم تاع الخرجه على بالكم ما تقلعوهمش كي l'armée، يلبسوا la tenue تاع l'armée الصباح ما يقلعوهاش حتى لليل. درت لهم هذا ال snacks هذيك باش يتقاسموهم مع اصحابهم وياكلوهم في ال parc، شوية حلوة وشوية هذاك ال crackers راهم كاينين كاع في الاخر في Costco وفي الحوانيت الاخرين. وهذه هي، اقعدوا معايا في هذا الروتين، ان شاء الله تعجبكم قناتي، وان شاء الله please please عاونوني غير بال partage، بارطاجوا لي les vidéos تاوعي هكا، يد وحده ما تصفق، نكونوا في رحبه هكا باش تطلع la chaîne تاعنا كاملين، parce que والفتكم معايا في كل شيء وما تامنوش عقلكم قداش نبغيكم. Thank you so much for your support، والله ما كاش كيفكم. نشوفكم بعد، bye bye. صباح الخير عليكم ومرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير. اليوم راه السبت، راه عندنا ال week-end، وصبحوا عليا ولادي كي عزرين، ماما دينا ال parc، ماما دينا ال parc. تفاهموا هما وصحابهم باش يتلاقاو في ال parc. Du coup الحال راه شباب بزاف، وهنايا على بالكم مين ما عندنا لا la famille، ما عندناش les amis et tout، obligé نخرجوا ولادنا ونديروا لهم كاع شي يبغوا. هذه هي اللي ماشي مليحة في الماريكان، obligé تساحفي ولدك و obligé توقفي مع ولدك و obligé ديري له كاع واش حب، bon في حدود المعقول. دروك هما تفاهموا هما وصحابهم، وهنايا ما عندهاش الطفل الغريان، bon ال kids ما عندهاش le droit يخرج وحده، حبس ما عندهاش le droit يخرج وحده حتى يولي عنده 12 عام و up والفوق. هذه هي، اقعدوا معايا في هذا ال vlog وان شاء الله يعجبكم، ومرحبا بكامل اللي دخلوا عندي جداد، ونقدر نقول لهم الدار داركم bien sûr وجميلة اختكم. هذا هو ال quartier تاعي المتواضع، حي شعبي. شوفوا هذا الشباب، parc ال parc هنايا غير عندي غير في الدورة. عندكم اليومين السبت كاع الوطن باركين برا، ما كانش هو ولا ال parc، فيه كل شيء، فيه وين ما تتريني، فيه دراري وين ما يلعبوا، فيه كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء، فيه حاشاكم ال sanitaire، les toilettes، فيه كل شيء. ويتبلع يبلعوها لل10 تاع الليل ويحلوها على 6 تاع الصباح. وعندك regulation، عندك القوانين تاع ال parc. وكاين في حتى ال water، الماء يخرج من الارض والناس تلعب به. ها ولا ال parc، ها ولا القوانين تاع ال parc. ها مال no ما كان فيه الكراسة، هذا sanitaire تاعه، هذا الكراسة، رانا غير حنا وحدنا. هنايا ال chairs، هنايا الدراري وين ما يلعبوا، فيه كل شيء فيه كل شيء. وراه صحابكم مازال ما يجوا. La plupart تاع les parcs دايرين هكا في هنايا، بصح هذا غاية مين يبلعوه شغل ما فيهش هذوك اللي مشي مواسين. هنايا كاين les balançoires، هنا كاين les balançoires. Okay نديرو جولة فيه وبعدين هادو les balançoires تاع 2 and under، زوج سنين، عامين وهود. وليت زعما شغل هذوك. ايا وهنايا الناس ما كاينش، زعما كاين les caméras، ولادك ما يطيقوش يخرجوا et tout. هنايا هكا تهودوا، okay، يهودوا منا هكا ويعاودوا يطلعوا، شغل تاع training تاع يترينو الدراري. وهنايا دايرينها spécial pour les parents، هنايا يجوا يترينو، يديروا sport وكاع. هاك شوية parce que راني ندير الصيام المتقطع، intermittent fasting، alors راكم نجي نتريني هنايا شوية مع اللي راهم معمر كورونا هذا. وكاين الهيتا. come here guys، ماما بشوية عندكم ياسينو، كم تشوفوا فيه، ربي يحفظهم يستر. واك شوفي هي مليحة للدراري، بصح les parents شويه. انا من كاع la semaine يقراو et tout، نديهم ونجيبهم ونقريهم، c'est fatigant. تسمى السبت والحد نبغي نقعد في الدار نريح شويه. هادو les appartements عندكم. هذا هو le parc، il est juste magnifique. كان يجيب، انا جبت لهم snacks. I know خاصني نقعد في بلاصة فيها الظل. ايا روح دير، روح اطلع ياسين اطلع. يطلعوا هكا، 1 2 3 go. ما شاء الله على وليدي. نقعد في بلاصة تاع هادي، تطلعي هكا كي من هكا. انا قعدت في بلاصة تاع الظل، جبت لهم snacks هما وصحابهم. غادي تشوف نوريكم شو جبت لهم. et voilà، جبت لهم snacks. hop là، هاي ال bag تاعي. جابوا الالعاب تاعهم، جبت لهم الحلوى هذه ال ring pop، جبت لهم هاد crackers، جبت لهم الفروماج مع ال crackers تاني، وجابوا ال games تاعهم، toys. هذه هي، جبت لهم bag تاع crackers تاني، شغل des غير سناك هكا، مقلشات والموصاي. هذه هي، اقعدوا معايا نكملوا la vidéo في رحبه. اني شحال ما درتش vlog هكا تاع كيفاش الوقت كاع ما راهش عندي، والله غير الوقت ما راهش كاع عندي. come here، اروحوا هنايا تلعبوا هنا شوية الظل، ما تقعدوش في السمش. ياسين شحال يزقي عبالك قرزي كي القوط يا وليدي. علاه يونس تخسر؟ هات حوجي هنا، انا راني مجمعة في الارض ني ناكل هذا كلوغ راهم يلعبوا. هيا باش نروحوا للدار، عييت راني في ساعتين هنا. لا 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 لا، هيا نصوروا، عييت. لا عندكم وصحابهم راهم يلعبوا في البيبلات في الزربوط. راكم نوض باباكم ما يصيبناش. جا عندكم هنايا كيفاش يبيعوا؟ كيفاش يبيعوا الايس كريم؟ اكون نوري لكم. يما شي نوضني. عندكم كيفاش يبيعوا la crème. ياسين خرج وخلاني. راهم يبيعوا في la crème. عندكم هنا كيفاش يبيعوا la crème. يجي الباص، يجي هكا كي الكاميو، يدير هذا الغناء هكا. ها voilà. What? Yeah, 5 minutes we are going to leave. Alors هذا هو. No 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 come here. ها راه وين الدراري راهم يشربوا في الايس كريم. ياسين ياسين come here. هيا حاجة الواعرة في ال parc هي كي ولادك ما يبغيوش يخرجوا. Bye, I'm going home. Take care. See you next time. صاينا مشاورين، نروح نشوف راهي وحده وقعدنا 2 سوايع quand même، ça va. Alors نشوف شنو ندير للفطور. Come here. نخرج نخليهم، كل ما نخرج نخليهم ما غاديش يجوا. Oh mais دري يهبلوك من راسك. في الصيف هذه تشعل كاع الماء، في الصيف هذه كاع يولي الماء يخرج من. Guys, I'm out. 1, 2, I don't want to talk more. اوف هبلوني. يا مامي يا مامي يا مامي يا مامي. سين يونس bye bye. راكم نروحوا نخليكم. وهنايا على بالكم بلي في الفطور بغيت ندخل ندير لهم بيتزا، بصح قال لك ام صاحبه قالت لك صاير انا جايبين البيتزا، جابوا بيتزا، جابوا الماكلة بزاف. وفي العشاء شا درت لهم؟ درت لهم Kalamata olives، درت لهم هذا الحمص بالزيتون وجاي يهبل appetizer كاع هنايا تاع السوريين يعرفوهم. ودرت لهم les courgettes farcies جاو يهبلوا ما نقولكمش حامين حاجة زعما شغل. انا surtout انا ولادي يبغوا ال homemade food، يبغوا الماكلة اللي نطيبها لهم انا، الماكلة تاع برا ما يبغوهاش بزاف. هذا هو وهذه هي وبصحتنا. راني رجعت معاكم. شوفوا اش جاني un cadeau من عند جارتي، ارسلت لها un plat تاع كاطو، طبسي تاع gâteau. Alors مداري نرسل لها، بصح هاد الخطرة دارت لي une surprise ما تامنوش عقلكم. جابت لي هاد عندكم شا جابت لي ما شاء الله، شفتوا عندكم جابت لي مناقيش تاع ذهب، ils sont magnifiques على بالكم. قالت لي مداري ترسلي لي مداري ترسلي لي شحال من خطره، وانا jamais درت لك un cadeau. ها ولا لكم تشوفوا فيه، il est juste magnifique، عجبني بزاف، خفيف بزاف، بصح c'est de l'or. شوفوا فرحت بزاف يكثر خيرها. هذه جارتي c'est une américaine وتموت على الماكلة تاعنا وتموت على الكاطو تاعنا. Alors كي بعثت لها راهي جابته لي، منا نقولها thank you so much، you are the best، parce que هي تاني تتبعني. La prochaine fois ان شاء الله بالك تحضر معايا les vidéos تاعي. شوفوا كي داير. هذه هي وهذه هي la vidéo تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم. نبغيكم بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. حبيت نشاركها معاكم باش نبين لكم باللي هنايا العيشة في الامريكان اللي يقول لك كاين le racisme، كاين كلشي وكاع، بالك قليل، بصح في la Californie، في نيويورك، في les grandes villes ما كان لا الاخر لا العنصرية لا والو. هذه هي اللي راه معول يجي للماريكان، ما عليه غير يختار الخطرة الاولى، surtout اللي دايرين الحجاب ما عليهم غير يختاروا les grandes villes، المدن الكبيرة. ولا خاطرش franchement فيها ناس ما شاء الله. انا عايشه في كاليفورنيا وراني نهضر على واش شفت وعلاش تجربه 12 عام عيشه مع القور. هذا هي، ان شاء الله عجبتكم la vidéo تاعي. ما تنساش ديري لي اشتراك، like، تخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما. نبغيكم بزاف بزاف، نشوفكم في une autre vidéo. وما تنساونيش please بال partage، please جاره فرحتني، فرحوني نتوما تاني شوية. هذه هي، نشوفكم بعد، نشوفكم dans une nouvelle vidéo. Bye bye.